I've been reading books of old, the legends and the myths, Achilles and his gold, Hercules and السلام عليكم. فيديو جديد، توليعة خفيفة مع الحميمات تبارك الله. ها هما كاين هنايا ال voyageur، خلطينا خوتي الفروخة voyageur، هانتوما تبارك الله. ها هما هانتوما خوتي الفريخات نتاع القطيطان. هادي غادي نحيد لها البيض، هادي غادي نديرهم تحت واحد الطاوس، ها هو فين راه هادي تما. كاين هاد البرغير غادي نضرب معاه بنتو، هادي نضربو مع بنتو، هادي نتو تاع الخنزير ديالنا، فريخ نتاع البودرات، البلوندينات. البلوندينات الكبار رديت لهم العش باش يولدو لنا فيه مرة أخرى. الفريخة ديالنا تا هي كاين هاد ال couple تاع الوكالة، هاد الفريخ باهم وبعتهم. كاين هاد الفريخات هذا راه محتفل الوليدات ديالو. واحد الفريخة هنا، كاين الانترسون فروخة تاع البلوندينات تا هما. كاين هذا، كاين هذا اللي برا، كاين هذه تبارك الله راهم فقسة، كاين الطاوسة قريبة تفقسنا تا هي. الزاجلين الاشكال والانواع. هاي غادي ندير واحد الزاجل كبير. نديرها فيها البيض، ها هو داك خرج البيضة من فقست. حتى هادو راهم غادي يولدو تبارك الله. خوتي الانتاج تبارك الله هاد العام هذا تبارك الله، الله يسخر وصافي، الله يسخر لكل واحد. ها نتوما خوتي الزاجل، ها هما الفريخات نتاع الزاجل، هادو كاع فروخ نتاع الزاجل اخوتي. هاد الفريخ الكحل كاع هادو تقريبا راهم هنا فروخ، كاع الانتاج تاع هاد العام اللي بعناه عاوتاني. والله يسخر لكل واحد وبيس عليكم.